السلام عليكم الزينات، ان شاء الله راكم كامل بخير وان شاء الله يلقاكم هاد la nouvelle vidéo وانتم في احسن الاحوال يا رب. انا في نعمه والحمد لله. دائما كلمة الحمد لله لازم ما تفارقكمش البنات. تكون عندك اي حاجة راهي في بالك ولا حاجة ناقصاتك، mais لازم الحمد لله، الحمد لله دائما وابدا. ودائما لازم تفكروا النعم اللي عندنا، ما تشوفيش في النعم تاع الناس وما تشوفيش في النواقص تاوعك. دائما شوفي الناس اللي هما تاني عندهم نواقص، ودائما شوفي في نفسك بانك عندك نعم، الحمد لله يا رب العالمين. الصحه، نعمه الامن، نعمه الامان، نعمه العقل، نعمه الدين، نعمه الايمان. شوفوا بزاف بزاف صوالح نعم لازم نحمدوا ربي عليها. اليوم البنات، la vidéo تاع اليوم راح نشارك معكم تنظيف الصالون، وراح نجاوبكم على اسئلة اللي المرة اللي فاتت كي كنا غيرنا الديكور تاع الصالون كنتوا سقسيتوني شوية اسئله، لازم نجاوبكم عليهم هكذا في فيديو باش كامل يعني كامل تستفادوا من هاد la vidéo. En même temps راح نشارك معكم اليوم مشتريات، على بالي كامل تموتوا على المشتريات. شوفوا اليوم مشتريات ليا انا نفسي، هاد المرة قلت نفسي نفسي، parce que à chaque fois نخرجوا نشريو غير للدار، يعني واش رانا غير للدار، يعني غير المصروف، كاش ما تزيدي حاجة في الدار، كاش ما تسقمي حاجة في الدار. Mais هاد المرة ليا انا ماشي حاجة كبيره، mais بالنسبة ليا انا حاجة كبيره. يعني كما عارفين حنا النساء، تشري بيجاما ولا تشري خمار ولا تشري فنجان تفرحي به، حنا نفرحوا باي حاجة يعني تجينا. هذه هي، حنا النساء نفرحوا باي geste صغير ولا كبير نفرحوا به. المهم البنات، كنت بديت هنا ب nettoyage تاع الصالون، كان نقي، يعني غير حبيت ن aspirer شوية تاع الغبره، parce que هاد ال fauteuil البنات velours هو، شوفوا الشباب، c'est la meilleure qualité هذا le velours anti-tache. كنتو سقسيتوني المرة اللي فاتت، قلتوا لي امينه ال fauteuil تاعك منين شريتيه؟ راح نشرح لكم. شوفوا انا شريته en ligne، يعني في site جاي en ligne. ال site هذا كتبوا sofa et literie. راح نوريكم la photo تاعه هكذا هنايا باش تعرفوه، parce que كاين بزاف نوري لكم، mais عندهم la qualité ما شاء الله. شوفوا ال fauteuil متين ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك، ربي يبارك لي فيه، يعني ما شاء الله. وعندهم presque les couleurs كامل، يعني تختاروا. عندهم des modèles واحد اخرين، ما عندهمش غير هذا، mais انا حبيت هكذا حاجة simple و moderne، يعني ما نحبش هذيك ال décoration بزاف في les fauteuils، يعني نحب حاجة بسيطة جدا و simple و chic. وهنايا كنت نقيته وغلفته بهاد les housses اللي تاني سقسيتوني عليهم البنات، هادو شريتهم من Temu. شوفوا تلقاو بزاف بزاف بزاف، اكتبوا housse plutôt housse de canapé، راح يخرجوا لكم بزاف les modèles، نتوما خيروا. يخرجوا لكم même، يعني قراو مليح les détails، قراو les dimensions وشوفوا tissu تاعهم ما شاء الله. دوك نوريكم tissu تاعهم عن قرب تشوفوهم مليح. المهم لازم تختاروا les dimensions اللي يساعدوكم. انا هدايا شريت هذاك الكبير فيه 2 متر 40 على حساب ال fauteuil، parce que ال fauteuil الداخل فيه 2 متر 40، لكن ال fauteuil كامل كما راه فيه قريب 3 متر، يعني فيه 2 متر و85 هكذاك تقريبا. المهم لهنايا كنت كملت فرشته كما شفتوا. شريت هذاك ال housse يعني سوا على حسابه 2 متر 40، ولهنا يجي شوية هاود، يعني ما يجيش هاود بزاف، mais sinon دخلوه مليح باش ما يبقاش يبوجي لكم. هو ما يبوجيش، دوك نوريكم كيفاش داير، ما يبوجيش كامل. هنا aspiré ت ال pouf هذا تاعه، وحتى هو شريت له هذا على حسابه، يعني 80 على 80، parce que ال pouf جاي على حساب ال fauteuil، parce que ال fauteuil فيه ثلاثة تاع les poufs كيما هذاك، يعني غير واش هو هما لاصقين، وهذا البوف جاي بوحده فيهم 80 على 80. Donc شريته حساب سوا سوا، يعني باش يجي على حسابه. وراح nettoyer لهنايا هادوما، مازال ما شريتش هذاك الثالث فيهم. البنات اللي معايا واللي abonnées معايا bien راهم عارفين le troisième واسم فيه الصليب هذاك، مازال ما غلفتهش البنات، راه مخبي في واحد القجر حتى نغلفه ان شاء الله ونعاود نديره حتى هو. Sinon راني كل مرة نبدل كيما هكذا la décoration. هاد المرة نحيت كامل هذاك الطبق اللي كنت دايرة فيه الورد، وعاود درت غير هادو الكتوبه هكذا artificielles، وحطيت فيهم الكتوبه provisoires plutôt على artificielles حياليه، وحطيت فوقهم هكذا هاد la décoration، la bougie هادي parfumée، هذاك ال diffuseur de parfum، هذيك ال décoration حاجة خفيفه. ومشيت نمسح هذيك la table حتى هي اللي قلت لكم، حتى هي شريتها من Temu البنات. شوفوا هي دير 34 اورو، وكنت قبلها زوج مرات وانا نشري ويديروا لي ال retard. وفي Temu كي يديروا لكم ال retard، كل مرة يديروا لكم retard على حاجة يعطيوكم 5 اورو، 5 اورو يعطيوها لكم cagnotte، يعني ما يعطيوها لكمش دراهم، يعطيوها لكم لداخل في l'application تشريوها حاجة. Donc انا appliqu يتها على هاد الطابله، دخلت هذاك le code نتاع هذوك les cagnottes اللي كانوا عندي زوج، يعني 10 اورو. شريتها ب 24 اورو، تسمى كيفي جاتني ما شاء الله، يعني جاتني رخيصة وشابه. جات table de coin، جات على حساب الطابله تاعي هنا ال meuble TV. بالنسبة لل meuble هذه ال table chaussures، table basse و meuble TV، حتى ال table chaussures، دوك كاش نهار نعاود نوريه لكم. هادو كامل شريتهم Cdiscount. البنات Cdiscount عندهم ما شاء الله qualité، يعني ماشي اللي تبقى في خاطركم، شابين بزاف. كل اللوح تاعهم شوفوا شحال ثقيلة وشابه ما شاء الله، عندهم اللوح ولا اروع. même هذيك la dorure تاع les bordures هنايا تاع الطابله، رجليها هذيك، يعني ال qualité تاعهم ما شاء الله. Cdiscount وتلقاو عندهم اسعار ما شاء الله. انا كي رحلت ما كانتش عندي حاجة في الدار، يعني ما كانش حاجة في الدار، يعني بأتم معنى الكلمه، من غير فريجيدار وهاد la table تاعي، هادي ال table à manger اللي عندي. هادو زوج اللي كانوا عندي، هذا ما كان عندي ni فراش ni meuble ni والو، كان عندي شوية مواعن. donc ce qui fait لازم لي نشري كلشي ضربه واحده. c'est pour ça شريت من Cdiscount حاجة شوية رخيصة mais qualité مليحة en même temps، باش ما تجينيش بزاف، parce que ça coûte vraiment، ça coûte الرحله، ça coûte. شوفوا البنات شحال solides هادوما، يلصقوا. شفتوا من تحت كيفاش دايرين ومن الفوق، شوفوا من تحت فيهم هذوك النقيطات باش يلصقوا لكم فوق ال velours، يعني هكذا كي تقعدوا يلصقوا. donc ce qui fait ما يبقاوش يبوجيو. en même temps شوفوا من الفوق شحال شابين، سخونين، يعني تاع مشتا. هما ما يجيوش في الصيف، يعني دروك البرد اللي راه تقدروا ديروهم، mais sinon في الصيف نعاود نشري واحد اخرين باردين، mais سخونين وشابين ما شاء الله. شوفوا كيفاش يجيو، شوفوا من تحت كيفاش يجي خفيف en même temps لاصق، يعني يلصق مع، شوفوا غير هكذا تلصقوه خلاص، و même تجبدوه ما يتجبدش. يعني كي تقعدوا عليه ماشي اللي يبوجي ولا اللي يقعد يديفورما ولا يقعد، ما شاء الله. شريته من Temu البنات. بيناتهم، يعني بين هذا وهذا جاتني وقيله 19 اورو. المهم ماشي غاليين بزاف، يعني يكونوا 11 اورو على حساب les dimensions اللي حابينهم نتوما. هذه هي، وهذا هو الصالون تاعي. كانوا البنات سقساوني، قالوا لي، ماشي سقساوني، اقترحوا عليا وحدين la table à manger رجعها منا عند الباب. البنات ما نقدرش، يعني خممت انا هاد التخمام mais الله غالب ما نقدرش، كاين هذيك البلاصة وفقط. en plus هذاك الباب الكبير تاع البالكون فيه غير الجهة اليمنى اللي تتحل، الجهة الاخرى fixée. donc ce qui fait ما يديرونجينيش نحط la table à manger قدامها. en plus l'espace هنا قدام الشوفاج ما باقيش بزاف، يعني قدام الغادياتور ما باقيش بزاف اللي باش نكحز ال fauteuil نديه لهناك ونجيب la table هنا قدام الباب. شوفوا l'espace شحال باقي، ماشي حاجة كبيرة اللي باش تدخل لي فيها la table. يعني شوفوا كي نكحز ال fauteuil لهنا يوصل عند الغادياتور، يبقى لي غير شوية هناك عند الحيط. يعني كيف ما كاش كيفاش ندخل la table تما، ما كانش، يعني ما كاش حل. هذه هي، ما كاش كيفاش. المهم لهنايا هاودا ال rideau، يعني كما راكم تشوفوا، يعني الباب جاي غير تما. يعني هذه الصاله صغيرة ماشي كبيرة اللي باش نقعد نبدل فيها. en même temps باش نرد، كاين وحده اقترحت عليا باش نرد ال fauteuil le contraire، يعني الجهة اللي منا فين راهي la table à manger. impossible. دوك نقول لك علاش. شوفي هنا الخيط تاع ال wifi، l'installation تاع ال wifi و les prises تاع التلفزيون، تاني l'installation تاع l'antenne، كامل دايرينهم هنا في هاد الجهه، ما دايرينش الجهة الاخرى. donc انا obligée نحط la table، ال meuble TV لهنايا، parce que لا غالب المودم تاع الويفي، يعني ما كاش كيفاش ديري، ما كاش كيفاش تبدلي. même انا خممت في هاد التخمام ونحب نبدل، انا à chaque fois ننفض ولا نقي نحب نبدل هكا ديكورات، mais الله غالب ما كاش كيفاش. يعني هذه هي. يعطيكم الصحه، اقتراحاتكم شابين، sinon ما تقطعوش عليا اقتراحاتكم. نجي نهار نطيح في اقتراح اللي يساعدني ونديره. يعني مرات نتيا ما تخميش حتى تخمام مليح، mais كاين ناس تشوف حاجة عندك تخمم لك تخمام، تعطيك اقتراح يكون شباب ينفعك. يعطيكم الصحه، ماذا بيا ما تقطعوش عليا يعني تعليقاتكم واقتراحاتكم. ولهنا رحت نشارك معكم مشترياتي. الفيديو تاع اليوم خفيفه، درنا nettoyage للصالون ولهنا مشتريات البنات. هاد les deux fuseaux شريتهم باش نلبسهم في المشطه تحت الحجابات. الاول كنت وريته لكم كما شفتوا. شوفوا الزاوج الكثرة، يعني لقيت غير هذا في هاد la taille، يعني في la taille تاعي لقيت غير هذا. شوفوا الداخل كيفاش مبطن، مش عارفه est-ce que راه يبان لكم الداخل صوف مبطن ما شاء الله وغليظ سخون، يعني نلبسه وحده تحت الحجابات. شريت زوج وشريت هادو التقاشر باش نصور لكم، تفكرت مولات التقاشر. لا لا، شريتهم باش نلبسهم مع les bottillons هكذا باش نبدل. شوفوا الالوان تاعهم شحال شابين. انا نحب الالوان الفاتحه، à part هذيك اللي جاية كحلة وبوغدو اللي راها هنايا شوية ماشي راني intéressée بها بزاف، نلبسها في الدار. mais sinon هنا يعني مع ال bottillons نلبس هاد الالوان، يعني عجبوني هاد الالوان هادوما. وهذا السروال هذا شوفوا البنات شحال شباب، وندمت اللي ما رفدتش منه زوج ولا ثلاثة. تعرفوا ال tissu تاعه شحال شباب، شحال خفيف، رائع رائع البنات. الا رحتوا الاكسيون راهم حاطينهم في اكسيون شابين بزاف. شوفوا هنايا فيه يعني ال cordon، الخيط باش تحزموا، جاي ليلاستيك تاعه الفوق يعني عند la taille، tour de taille، جاي مريح شباب، ولتحت جاي عريض، وال tissu تاعه ما شاء الله ولا اروع. زدت شريت هاد البيجاما البنات اللي عجبتني. نحب les pyjamas اللي يجيو، دوك نوري لكم، اللي تجي هكذاك شغل تجي simple، تجي ما شاء الله. شوفوا جات واحد البيجاما ولا اروع، دوك نوريها لكم. شوفوا التريكو تاعها جاي شباب، جاي هنا croisé شغل portefeuille كما يقولوا. يديها لتحت جاي شوية مبلعين mais واسعين، يعني تقدري même تتوضاي بيها. جايك شغل كما قلت لكم هكذا portefeuille، tissu تاعها جا الشباب ما شاء الله. ونزيدكم حاجه، la couleur تاعها، la beauté تاع la couleur ما راهاش باينة بزاف لهنا في التليفون، شغل ما يبينليش les couleurs مليح مليح. عندها واحد ال couleur تهبل، جاية foncée على هكذا شغل جاية شابه، هنا راها تبان باهته mais sinon la couleur تاعها تهبل. شوفوا السروال تاعها شحال شباب، فيه هنايا شغل شوفوا جاي كي الصوف، حتى هو زعما يشبه لهذاك السروال الزاوج اللي شريته. انا نحب هاد ال style تاع السراولات في المشتا، يجيو شابين. شوفوا جاو مع بعض، جات ما شاء الله حال بيجاما ما شاء الله. زدت شريت هاد ال deuxième pyjama. هاد le pyjama هذا شوية سخون، يعني كما راكم تشوفوا سخون سخون بزاف، mais في اللبسه تاعه جا شباب. شوفوا شحال شباب التريكو تاعه، simple simple بزاف. انا قلت لكم شوية نتقلش في ال goût تاعي، في الشري تاعي شوية صعيب، mais لازم نشري حاجة شابه. شوفوا السروال تاعه حتى هو شباب، ولتحت فيه السروال تحت فيه البونيوس، مش عارف لكم تشوفوا فيه. المهم السراول تاعه velours حتى هو. شريت هاد les deux pantoufles، هادي جاية في ال rose، نلبسها مع les pyjamas اللي يجيو mauve grenat، les pyjamas اللي يجيو زعما مايلين للون هذا، يعني يجي معاهم هذا اللون. شريت هادي، هذيك شغل mule ماشي pantoufle. ولتحت la semelle تاعها ما شاء الله، يعني la semelle تاعها بلاستيك، ماشي طرية ولا الاخر، mais شغل متينة متينة ما شاء الله. وهذه شريتها مع كامل الالوان، يعني الاسود، البني، تجي مع كامل الالوان، ما مع ال bleu nuit، تجي مع كلش هاد ال pantoufle هذا. وشريت هادو، bon هادو خاطي بيجامات، ماشي شريتهم الكوزينة mais عجبوني. شوفوا فيهم quatre pièces، كانوا حتى هما يتباعوا في اكسيون. Bon les pantoufles كنتو معايا شريتهم شوسيه، les pyjamas شريتهم La Halle، وهادو سرابت حتى هما شريتهم، وهذاك السروال تاني و les fuseaux وتقاشر هادو شريتهم من اكسيون. قلت لكم كنت ندور هكذا ونشري، كنتو تفرجتوا معايا الجولة. فيهم هاد الزوج سرابت يعني باش تنشفوا يديكم، نعلقهم فيهم فاش تعلقوا. وفيهم هادو زوج كبار، شوفوا تحبوا تغطيو بهم العجين كي تكونوا تعجنوا، كبار ما شاء الله، يعني شابين، وفيهم زوج الوان مختلفين، يعني جاو شابين ما شاء الله. وشريت تاني هذا ال plaid، mais جاي خفيف وصغير. دوك نقول لكم علاش. هذا شريته باش نزين به السرير تاعي، يعني كي نفرش السرير تاعي نزينه به. شوفوا شحال جا شباب، même اللي عندهم دراري صغار تقدروا ديروه لوليداتكم، جاي شباب، يعني جاي خفيف ماشي ثقيل، جاي خفيف تقدروا تغطيو به وليداتكم، mais sinon تقدروا تزينوا به السرير. انا راح نزين به السرير parce que جاي ظريف، يعني ماشي كبير اللي تتغطاي به، sinon جاي غير للزينه. وجات فيه هذيك ال décoration خفيفة فضيه، جات شابه. دوك كي نزين السرير تاعي دوك نوريلكم كيفاش زينته. هادو هما مشترياتي، ان شاء الله يكونوا عجبكم. بصحتي، ربي يبارك لي ان شاء الله، وربي يرزقكم اجمعين يا رب. السلام عليكم.